السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من فيديوهات أجي تعلم اللغة الفرنسية. في هذا الفيديو غنشوفوا مصطلحات الأدوات المدرسية ولكن بطريقة مختلفة. كيفاش بطريقة مختلفة؟ هو أن غادي نشدو اون ليست دو فورنيتور وغنشرحوها جميعا. يلا نبداو. Voici la liste des fournitures scolaires demandées par son collège. إذا هذه لائحة الأدوات المدرسية. نبداو. Alors une trousse, c'est la trousse معروفة. 4 feutres fins. 4 feutres fins يعني غيكونوا دوك لي فوتر اللي الراس ديالهم رقيق، تكون رقيق. الألوان أزرق، أحمر، أخضر وأسود. 4 surligneurs de 4 couleurs différents. Les surligneurs عندي هنا، les surligneurs هما دوك لي فوتر اللي تيكون الراس ديالهم غليظ اللي تنسطر بهم في الدفتر ديالي. ان ستيلو بلوم هو الستيلو اللي تيكون الراس ديالو على شكل الريشه. بلوم هي الريشه. اونكر يعني اونكر هو المداد يكون زرق. انسي كو دي ستيلو دو ديفيرون كولور. اذا هنا ستيلو دو ديفيرون كولور، طبعا ديفيرون كولور هذا ستيلو عادي باربعه الالوان. ان كرايون ا بابيي. ان كرايون بابيي هو قلم الرصاص. ان تاي كرايون منجره. اون بواط دو كرايون، البواط دو كرايون دو كولور اللي هي البواطه اللي فيها الالوان اللي فيها الاقلام ملونه. اون غوم ممسحه. اون بير دو سيزو مقص. اي لاكول يونيفرسال هي لاكول اللي تخدموا بها. il y a aussi une règle plate graduée يعني مسطره تكون مسطره، يعني graduée يعني فيها الارقام 1 2 3. ان رابورتور هي المنقله او لا تنسميوها نصف دائره. ان كومبا اللي هو البركار. اونيكير المثلث. ان كاي دو تكست هو دفتر النصوص. وان اجندا مذكره pour noter ses devoirs. لي devoirs هما الواجبات. كيلكو كايي دو برويون. كايي دو برويون هو دفاتر الوسخ. اون بوشيت دو بابيي ميليمتري يعني الاوراق المليمتريه. une pochette de papier calque, الأوراق الشفافة calque papier calque. Des pochettes de plastique transparent. Des pochettes de plastique transparent. إذا عندي هنا الأوراق البلاستيكية الشفافة. Ces pochettes cartonnées à élastique. Les pochettes cartonnées. إذا عندي الأوراق المقوى. Une calculatrice pour le collège يعني آلة حاسبة. Un dictionnaire des mots. Et une clé USB. Il y a aussi grand classeur, et dans le classeur, des feuilles simples et des feuilles doubles. أوراق عادية وأوراق مزدوجة feuilles doubles. Grand format à grand carreau. يعني هنا تكون عندي ورقة بحجم كبير وفيها مربعات كبيرة. Grand format et grand carreau. 6 cahiers de 100 pages. 6 دفاتر 100 صفحة. et 3 كايي انتبهوا معايا عافاكم هنايا 100 باج. فاش نقول هنا 100 باج ماشي هي 100 فوي. باج هي صفحة وفوي هي ورقة. إذا إلا عندي ورق فوي فيها 2 باج يعني هنا فاش يقول لي 100 باج يعني شحال يعني فيه 50 ورقة يعني دفتر ديال 50 ورقة ماشي 50 صفحة. هنا قال لي 100 صفحة إذا دفتر ديال 50 ورقة. et 3 cahiers de 200 pages يعني هنا طلب مني 3 دفاتر فيها 200 صفحة. حجم كبير ومربعات كبيرة. pour le cours d'art plastique يعني بالنسبة لنا حصة التربية الفنية أو لا الفن البلاستيكي كما تسميوهما. il y a une boîte de gouache en tube. gouache هو ديك الصباغة المائية. الصباغة المائية هي gouache en tube وما في دوك القريعات الصغيورين en tube. un pinceau fin et un pinceau moyen. un pinceau هي الريشة اللي تنصبغوا بها fin إذا الراس ديالها رقيق وكاين البانسو اللي مويا الراس ديالو غليظ واحد شوية مويا. une boîte de feutre يعني عندي بواطة ديال لي فوتر. دو كرايون غري يعني الأقلام الرصاص غري بحيث 2 بي et 4 بي.
اشنا هي 2 بي 4 بي. 2 بي هو الحجم ديال الرصاص ديالو. كاين بعض الاقلام الرصاص اللي تيكون الراس ديالها غليظ، وكاين اللي ديالها كبير واحد شويه، وكاين اللي رقيق. هنا باش يعبروها بالنسبه للكرايون هو تيقول لك واش بغيتي 2 بي او بيان 3 بي او بيان 4 بي. اذا الدرجات ديال قلم الرصاص. هنا طلبنا 2 بي et 4 بي. Une pochette de papier consonne blanc. هنا une pochette de papier consonne blanc تنعنوا بها هو الورق الابيض اللي تيكون قاصح واحد شويه، كونسون تيتسمى كونسون قاصح، بحيث هذا الكونسون هذا عنده واحد الدرجه ديالو تنعبروه باش بالغرام. كاين الا مشيتي عند المكتبه تتقول لي بغيت بابي كونسون ديال 160 غرام، يعني 160 غرام هو الورق المقوى المتوسط، ماشي قاصح بزاف، في واحد شويه، حيت كاين اللي اكثر منه، كاين 300 غرام. اذا باش نطلبوا ليه 160 غرام اذا هو ورق مقوى ولكن تيكون خفيف واحد شويه. وطبعا فورما A4 هي الورقه العاديه اللي تنديروا فيها فوتوكوبي وتنامبريميو فيها، تتسمى فورما A4. Pour le cours de EPS، اشنا هي EPS؟ EPS هي Éducation physique et sportive، التربيه البدنيه والرياضيه. الوغ اش نحتاجو؟ une tenue de sport، يعني tenue de sport باينه. اش في هاد tenue de sport؟ في un t-shirt، une paire de chaussures de sport espadrilles, un short et un survêtement. Survêtement هي السرافيت اللي تلبسها من الفوق ديال التوني. ainsi tenue de rechange، يعني باش نبدل tenue de rechange الا تخسر لي التيشيرت ديالي الاولاني. un maillot de bain، un maillot de bain pour la piscine، des lunettes de piscine et serviette de bain. طبعا serviette de bain هي الفوطه. اذا هما هذوما المصطلحات. هنايا شفنا في هذا الدرس هذا جميع المصطلحات المتعلقه بالادوات المدرسيه ديال البريمير وديال الكوليج، وكما شفنا ديال الرياضه وشفنا ديال لاغ بلاستيك. اذا شفنا بزاف المصطلحات. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. الى عندكم اقتراحات او استفسارات ممكن تخليوا لي تعليق. شكرا على المتابعه، الى فيديو اخر ان شاء الله.